هذا البلد وأهل هذا البلد. يعني في الحقيقة منذ المطار وصولنا من المطار غمرتمونا بالحب وبالرقة وبالعناية الكاملة، وأرجو أن نغرقكم حبا في الجزائر. إن شاء الله جونا نرد لكم الخير، لأننا فعلا خجلون مما عملتم. وأرجو أن ينجح هذا المهرجان. شكرا على الدعوة. سأقرأ ما زلت أنثى. ما زلت أنثى مثل ما ترى، كما تركتني أنتظرك وأشتهي قدوم ذلك الغريب. مثلما ترى كشلال تراقصت على زبدته الأمواج وقت الفرح الكئيب، كي أجتاز أوراق طفولتي وأنسى صهوة أطفأتها كالمشتهى، أو في ثناياك تضيء جمرة اللهيب. يا من كنتني ما زلت أنثى، أرسم الوجه الذي يغري وأمحو مثلما أريد وجها لا يريده الحبيب. في المدى يلفني صمتك صارخا، في المدى يلفني صمتك صارخا، متى تمسك هايدي؟ لعل شهوة منك تعتق الأسى، أو حلقة توضأت من طهرها شمس بكت نشوانها كل المغيب. من تراه يشتريني من هروبك الجميل ساعة السهر وساعة السفر. نسيت أن أنساك كي أنتظر المساء من عيون ليل صام عن نجم وعن غيم وعن طارق حب حافي العقل على درب رهيب. وأنا ما زلت أنثى لا أمشط الهوى، والحزن من ضفائري يقتات هجرا، والطفولة اللعينة تشتريني ما تزال بالحليب، والأنوثة المها تغزل نبضي من توهج بكت في صلواته العيون، والمداد شك في يقين حرفه المريب. هل تحبني وهل تشتاقني؟ ما زلت أخشى وجنتي إذ تعتريها رشفة وحمرة كما أنا أنثى تسوغ طهرها وتشتهي قدوم ذلك الغريب. مثلما تركتني أنا. شكرا.